أهلا وسهلا، مرحبا بكم في قناة باب كندا للهجرة. شكرا لكم من أي بلد دون استثناء. هذا خبر عاجل. اليوم 14 فبراير 2021 لو 14 افريل 2021 خرج قرار ديال وزير الهجرة، دار ديسبونس، دار استثناء في القانون الريغلومون ديال لا لوا دي ميغراسيون. هو بدلو، دار استثناء باش يعطي ل90,000 مقيم هنا بكندا إقامة دائمة. تحدى شروط وخرج على الريغلومون اللي خص أي إنسان يتبعو، أي مترشح الهجرة لأول مرة في التاريخ ديال الهجرة ديال كندا. دائما كنقولها في حلقات ديالي، كنقول لكم القادم أكثر، الهجرة ضرورة ماشي اختيار، وغتشوفوا أكثر. غنشرح لكم في الفيديو شكون هاد الناس وعلاش عمل هاد الإجراء وشكون يقدر يقدم عليه وشنو المغزى ورا هاد 90,000 مقيم دائم مع العائلة ديالهم. تابعوني باش تعرفوا الإجراءات من فضلكم. مرحبا بكم من جديد. وزير الهجرة اليوم كيف غتشوفوا على الشاشة خرج بهذا القرار اليوم 14 بإعطاء 90,000 إقامة دائمة الناس اللي فيهم هاد الشروط. اولا، باش هاد وزير الهجره كيعمل هاد الاجراء هذا، بالنسبه لكم نتوما اللي كتشوفوا هاد الحلقات من اي بلد، سيرتو الناس اللي متبعين هاد الحلقات من داخل كندا كيهمكم كثيرا، واسرعوا، لا ابالغ، اسرعوا. اماكن محدوده، نعم. التاريخ محدد، نعم. برومي اريفي برومي سيرفي، الاول اللي يوصل الاول اللي يستافد من، ما غاديش نقول حلم، من مشروع اللي جا على قبلو لكندا. باش نكونوا واقعيين، ما جيتيش هنا باش تشتغل سنة وترجع البلد ديالك، جيتي باش تستقر وتاخد إقامة دائمة. هذا مشروع أي إنسان ولا حلم أي واحد جا لهاد البلد باش تاخد جنسية وباش تستقر مع الأولاد ديالك وباش تاخد جميع الامتيازات كأي مواطن، إعانات، إعانات الأولاد، التدريس، الجامعة بأثمان ديال المواطن، جميع الحقوق. هذه فرصتكم، نعم، لا أبالغ، لأن راه مكتوبة في القانون ديالهم، أعداد محدودة والتاريخ محدد، برومي أريفي برومي سيرفي، ولكن بشروط. أولا، هاد الناس هادو شكون هم؟ ندخلوا الموضوع كيف غادي تشوفوا معايا. ها هي باش تعرفوا اش كاين. nouvelle voie vers la résidence permanente pour plus de 90,000 travailleurs temporaires essentiels et diplômés étrangers. بالنسبه للناس اللي عندهم الاولاد ديالهم ولا عندهم الطلبه الاجانب، اسرعوا، كاينين شروط سهله، كنظن كلها عندكم وحتى هاد الناس كلها عندهم. خرج لو 14 افريل 2021 اوتاوا، يعني انا اليوم كنتكلم معكم لو 14 كيف غتشوفوا، والحلقه غادي تخرج اليوم لو 14 باش الناس تستافد. راه ماشي بوحدكم نتوما الدول الناطقه بالعربيه اللي كتفكروا هذا التفكير ولا حنا كنفكروا التفكير، راه جميع دول العالم بدون استثناء، حتى الامريكيين. راه كاينين امريكيين هنا طلبه وكيطلبوا الاقامه الدائمه، نعم، من امريكا. وراه كاينين وكيطلبوا، وكاين اللي كاع طلب اللجوء منهم عسكر طلب اللجوء، هذا موضوع اخر. يعني ملي كنقول العالم كله لا ابالغ، الاعداد تتفاوت، اسيا اوروبا ماشي بحال لو 14 هذا. ها هي باش نعطيكم، انا اتكلم معكم من المصادر الموثوقه والمؤكده. 90,000 ترافايور اسونسيال. اش كتفهموا من هاد اسونسيال؟ الناس اللي عندهم مهن مهمه، سيرتو في هاد لا بانديمي ديال كورونا. الناس ديال الصحه وميادين اخرى. اولا الصحه هما الاولين، انفيرميير بريبوزي، كاع الناس رعايه العجزه كلهم اطباء كلشي، ولكن فيهم وحدين اخرين ماشي هما بوحدهم، ونعطيكم داكشي بالدليل. والطلبه اللي سون ديبلومي، لا عندك ديبلوم وعندك يوناني، يعني الدبلوم خديتيه مورا 2017. اسمع باش نشرحها لك، ما تلفش في هاد البرامج هادو. هاد الموضوع كيخاطب اول حاجه الناس اللي متواجدين في كندا، باش نتفاهموا. اللي متواجدين في كندا، الطلبه الاجانب اللي عندك ديبلوم خديتيه من وراء 2017، الناس اللي عنده بيرمي ترافاي وخدمتي في هاد المجالات اللي غادي نوريك، لا سونتي ومجالات اخرين غادي نوريهم لك، غادي تشوفوهم. من حقكم تقدموا الاقامه الدائمه في اسرع ما يمكن، اسرع ما يمكن، لا ابالغ، لان الاعداد راه كتبوها
محدوده والتاريخ محدد حتى جو كروا نوفمبر 2021 سي جو مترومب با. ولكن اسرعوا بهذا المعنى. هذه هنا انا كنسرعكم ما ديروش اخطاء ولكن كونوا من الاوائل. حاجه اخرى كاين شي ناس هذا باش تشوفوا اش وقع. سيبوزون كتكلمت في واحد الحلقه الناس اللي لو ستاتيو ديالهم جيتي نعطيك مثال باش ما نكثرش بزاف. جيتي بيرمي طرافاي خدمتي سنه هنا خدمتي هذيك السنه هذا هو اللي كيهمني انا في هذا الموضوع وفي القانون باش كنتكلم معكم. خدمتي السنه ديالك 12 موا عندك ما يثبت يعني لي فيش دو باي لاتيستاسيون طرافاي كلشي وما جددتيش البيرمي طرافاي وما جددتيش حتى لو ستاتيو ديالك يعني لو ستاتيو ديالك ولا انفاليد. غتفهموا واش باغي نقول يعني ولا غير قانوني. نسيتي ربما عرفتش اش وقع لك. المهم ما بقاش عندك ان ستاتيو ديال ريزيدون تمبورير ولا بيرمي كوم عندك بيرمي طرافاي ولا فيزيتور يعني بحال حركتي غنقولوها بالدارجه خرقتي القانون شويه. راه كاين واحد لا ديسبونس هنا انا نقولها لكم وراه هو اللي عملها وزير الهجره. راه ممكن دير دوموند ريتابليسمون ستاتيو اسرع. الناس اللي فيهم هاد راه كنعرف انا كاينين الناس عندهم هاد المشكل. دير دوموند ريتابليسمون ستاتيو ودفع من هاد الناس هادو اسرعوا. هاد الشيء اكونتي دو 6 ماي ممكن تقدموا يعني باش تبدا تجمع الوراق ديالك وداك الشيء. التقديم راك عارفين كيفاش. ما نحاولش نشرح بزاف ارجع لهذا الموضوع. الناس اللي كيخدموا في الصحه 20,000 دوموند يتقبلوا. travailleur temporaire d'autres professions غنوريها لكم 30,000 دوموند. لي زيتيديون ديبلومي هما هادو خص يكون عندك ديبلوم من وراء 2017 ل 2021 40,000. اما باغي 40,000 في هاد يعني مجموع 90,000 ريزيدونس اقامه دائمه تعطى لهم. من هذا البروغرام هذا البرنامج غادي يسالي سوف ينتهي المده ديالو 5 نوفمبر 2021 جوسكا شوفوا جوسكا سكيل اي اتان لور ليميت. من يوصلوا العدد اللي بغاو يحبسوا يعني راه قادروا يحبسوه في جوان جويي او. راه كندا هادي راه ماشي راه الشينوا والازياتيك وكل شيء راه كلشي باغي يدفع. يعني خصكم تسرعوا. الناس اللي عندهم الاهل ديالهم الطلبه ديالهم يوصلوا لهم هذا الشيء. الناس اللي عندهم الناس جاو هنا دخلوا بدي بيرمي طرافاي هذا الشيء غادي نشرحوه من بعد نعطيكم باش ما نكثروش. غتقول لي شنو هما هاد لي زوتر بروفيسيون ايسونسيال هم غادي نوريهم لكم كلهم. هادو غادي نخلي لكم هادي السي ان بي ديالك ها هو كاسي بريبوزي. هذا راه كلهم ساهموا في لا بانديمي يعني في رفع الاقتصاد في وقت الازمه ومحتاجين ليهم للنهوض. كنقولها دائما لا غولونس ايكونوميك محتاجين ليهم. ما تجيكمش غريبه نتوما كتسمعوا الحلقات خارج كندا ودائما هاد البرامج راه موجهه للناس اللي وسط كندا ماشي نتوما خارج كندا باش نتفاهموا. خارج داخل كندا خارج كندا لا يمكن. غنشرح لكم علاش. لان القانون بالنسبه لهم هما باش لانهم ساهموا وبغاوهم يبقاو عندهم. كنت كنقولها لكم راه كيجيبوا الناس ببيرمي طرافاي تصريح عمل كيدخل سوق الشغل وكيبغي يبقى عندهم والطالب تاهو فعاود ما يمشي لمكان اخر كيبقى عندهم. هادو كلهم ليميتي اونتربرونور كلهم هادو مقبولين. ما غاديش ندخل لهم كلهم غنخلي لكم باش تقلبوا الناس اللي جاوا بدي بيرمي طرافاي بيرمي طرافاي يشوف المهنه ديالو مع السي ان بي ديالو. وانا اكيد راه جميع المهن حطوها بهذا المعنى لان هادشي كثير من غير لا سونتي وداك الشيء هما هادو المهن غادي تشوفوهم. حاجه اخرى بالنسبه للناس اللي عندهم اقامه بغا يحصلوا على هذه الاقامه الدائمه. تقول لي بالنسبه لكم نتوما كتسمعوا هادشي كتقول واه 90,000 هذه كتدخل في البرنامج ديال 400,000 مهاجر مقيم دائم كل سنه. حيت في القانون باش ما تجيكمش غريبه في القانون انا كنشرح لكم الحلقات دائما ديال على باب كندا. الا بغيتي تجي كمقيم دائم عندك ديفوا عندك طرق وبرامج مخصصه وزاره الهجره كتاخذ من 6 شهور سنتين 3 4 انت والمهنه ديالك والكفاءه ديالك. خاصك تدخل للبرامج شناهم لونطري اكسبريس البرنامج ديال المقاطعات لي بروفانس برنامج ديال لونطري اكسبريس كاليفي فيدرال ديال فيدرال. خصك تدخل على الطريقه وتدخل معلومات والتيست لينغويستيك. واش شفتوا شي تيست لينغويستيك وخص تكون عندك دبلومات ما طالبين والو لهاد الناس هادو. فينا هم ديك الشروط اللي كنتكلموا عليهم. هذه الشروط باش تحصل على الاقامه الدائمه خصك تدخل على لونطري اكسبريس. ما كايناش هنا جا هاد وزير الهجره قال لهم غندير ديسبونس نساو عليا داك
بالنسبه للناس نوص كندا، باش ما تلفوش معايا، نوص كندا نساو ديك الطريقه الصعيبه. دير البروفيل لونتري اكسبريس، دخل لي تيست ديالك لينغويستيك، دخل لي ديبلوم ليكسبيريونس، دخل هذا، خلص هنا، تسنى واش يقبلوا. توكور عندك ديبلوم خديتي مورا 2017، ما عندكش سوابق عدليه وش حاجه، دائما قدم باش تاخذ الاقامه الدائمه. انت عندك بيرمي ترافاي، اشتغلتي هنا 12 موا ما يثبت انك اشتغلتي في هذه الميادين 12 موا، واخا تكون خدمتي سنه من هاد 4 سنين، قدم باش تاخذ اقامه دائمه. ما طالبينش لك داك الشروط ديال لونتري اكسبريس، ما طالبين والو. ثاني حاجه ودائما كنقولها لكم، كنشجعكم تمشيو للمقاطعات اوتر كو لو كيبيك. راه ماشي حيت ما كنبغيش كيبيك، انا راه كنعيش في كيبيك، ولكن كيبيك صعيبه مصعباها وديرها وزاره. هذا البرنامج ما كيخش كيبيك مفاجاه، ما كيخش كيبيك، كيخش جميع كندا الا كيبيك. يعني الناس اللي في كيبيك لا يهمكم الامر. دوماج مي سي كوم سا. يعني خصو يقدموا في الفيدرال، ما يقدموش في غوفرنمون كيبيك لا ريمو داكشي، نو. الفيدرال سمعوا مزيان، الناس اللي فيهم الشروط فيدرال غادي تتعامل مع الفيدرال مباشره، كيهم جميع كندا الا وزاره الهجره ديال كيبيك ما داخلاش في هذا الشيء. هادو استثناء، هذه عقليه فرنسيه، موضوع كبير. ما غاديش نطول عليكم. المهم عندي هو 90,000 اقامه دائمه بالنسبه للناس اللي عندهم هاد الشروط. جوج شروط قلتها وكنعاود نكررها: ما يثبت انك اشتغلتي سنه هنا واشتغلتي في هذه الميادين، كنظن راه فيها الصحه والنقل وكل شيء. ولا طالب عندك ديبلوم، يعني ساليتي الدبلوم خديتيه، خص يكون عندك الدبلوم من وراء 2017 ما يفيد، وعندك الستاتيو ديالك لي فاليد، قدم باش تاخذ اقامه دائمه. وراه ممكن تدخلوا حتى العائلات ديالكم. انت بوحدك هنا كويزيني، جيتي كتشتغل صافي ان نو، والعائله ديالك كلها في الدوله ديالك الام، بون بي ناتال، راك ممكن تدخل الزوجه ديالك والاولاد ديالك باش يجيوك حتى هما ياخذوا اقامه دائمه من حقهم. هذا هو القانون ديالو اللي دار وزير الهجره. كنتمنى لكم حظ سعيد. ما تنساوش دعموا القناه دائما بالجديد والخبر المؤكد والمصادر الموثوقه. شكرا لكم وبالتوفيق للجميع.